إذا بدنا نحصل على أكبر كمية من عصير الليمون، نتأكد إنه نخلي الليمون على درجة حرارة الغرفة، وقبل ما نعصره نفركه شوي لحتى نطلع كل السوائل الموجودة فيه، بعدين نعصره. إذا حطيناه بالثلاجة رح يقسى معنا وما رح ناخذ كمية العصير اللي بدنا إياها.